Salam les amis, comment ça va? J'espère que vous allez super bien. Très contente de vous retrouver pour une nouvelle vidéo. Mais avant de commencer, je vous dis évidemment merci d'être là avec nous. Merci pour vos souscriptions. On a atteint déjà 33 000 abonnés. C'est déjà un progrès de tous les pays. Yani, merci de tout cœur pour ce progrès. Très heureuse de voir que cette chaîne explose. Comme ça, on continue d'agrandir, Inch'Allah, grâce à vous. Aujourd'hui, j'ai décidé de refaire une révision qui a été demandée par plusieurs, mais ils ont demandé plus particulièrement qu'elle soit en arabe. J'essaierai de la faire. Pour ceux qui sont intéressés par l'explication en français, je vous laisse le lien de la vidéo précédente de l'année passée dans la boîte, et j'essaierai quand même, si j'aurai le temps, de faire une autre en français. Alors احنا رايحين نبداو صافي احنا رايحين نبداو الشرح بالفرنسيه بالعربيه بلوتو. راح نشوفوا جوا حنا البرومي بروجي تاعنا راح نديرو لو دوكيمون سيانتيفيك. لو دوكيمون سيانتيفيك يعني دوكيمون هو ملف وسيانتيفيك علمي. هنا الملف واش معناته؟ الملف هو راح يعطينا معلومات. اي ملف راح يعطينا معلومات، سواء دوكيمون سيانتيفيك، دوكيمون هيستوريك. الوغ هنا اي حاجه دوكيمونتير، دوكيمون يعني يمد معلومات. سيانتيفيك واش معناتها؟ معلومات على حوايج علميه. راح يعطينا معلومات باغ اكزومبل على لا بيولوجي، على لي بلانت، على لي انسيكت، على المهم راح يعطينا باغ اكزومبل على لونثروبولوجي يعني علم الانسان، التطور تاع الانسان. راح يعطينا باغ اكزومبل لاسترونومي يعني علم الكواكب. وهذه اي حاجه في العلم راح نمدوا عليها معلومات. احنا هذا هو اللي يهمنا في هذا لو دوكيمون. راح نشوفوا لي 3 تيب دو تكست باسكو احنا علاش ils ont amalgamé يعني هذوك لي سيكونس هذوك، يعني خلطوهم في بعضهم. ما نقدروش نهضروا بلي سيكونس، مين نقدروا نهضروا بلي تكست اللي رايحين تقراوهم، وراح نشرح لكم تي حتى نتفاهموا. الو راح نبداو بالنص الاول. راح يكون هذا النص الاول راح يكون نص تكست اكسبليكاتيف، يعني نص شرحي نشرحوا فيه حاجه. يقدر يكون هذا لو تكست تاعنا اون مالادي، كوم يقدر يكون ان تكست نورمال نشرحوا فيه كاش ما حاجه، يعني ان تام هكذا عفسه هكذا يعني سيانتيفيك. راح نبداو باغ اكزومبل هذه كيما لا مالادي. نقدروا باغ اكزومبل تيتر ديكزومبل نقدروا نهضروا على لا غريب يعني كيما يعني الزكام. هنا شوفوا واش نلقاو باغ اكزومبل لي شيفر، لي زانديكاسيون شيفري هذو. رايحين نلقاو باغ اكزومبل دي مو سيانتيفيك، هاو كيما هذو لي مو يعني ريلاتيف ا اون مالادي، يعني عندهم علاقه بالمرض كيما غريب، انفلونزا، انفيكسيون ريسبيراتوار، سيمبتوم. هذو كامل سيمبتوم يعني مؤشرات ولا لي سين هذو. رايحين نلقاو باغ اكزومبل تاع لا كوز اي لا كونسيكونس. رايحين نلقاو لي بروسيدي اكسبليكاتيف، ديفينيسيون، دينوميناسيون. رايحين نلقاو اكسبليكاسيون. راح نوريلكم من بعد هذو الحوايج نعقبوا عليهم شوي. واللي ما فهمش يروح لي فيديو، يعني تروحوا للبلاي ليست راح تلقاو بليزيور فيديو تاع هذا الدروس هذو كامل راني حطيناهم. رايحين صافي كيما فهمنا نوليو دركا ونقدروا نلقاو نص هكذا يشرح لنا على عفسه باغ اكزومبل ان فوسيل est un animal ou un végétal qui vivait il y a، يعني هذوك الحفريات هذوك الحيوانات هذوك اللي يجبدوهم. هذا هو شغل هو يهضر لنا. هذا يسمى تيم دو لونثروبولوجي، سي ان تيم سيانتيفيك. دونك رايحين نوليو هنايا كيما قلنا النص الاول تاعنا هاهوليك نلقاو لابسونس دو لوتور، يعني لوتور راهوليك اوبجيكتيف يقدر يستعمل لنا الاون، هذاك لو اون هذاك ولا ايل ان بيرسونيل. من بعد حنجبد كامل هاد الدروس نوريهم لكم. رايحين نلقاو لو بريزون دو فيريتي جينيرال، يعني هنا قلنا غياب
الكاتب ولا المؤلف. لو بريزون دو فيريتي جينيرال هو المضارع. المضارع هذاك علاش نستعملوه؟ مادام نستعملو هذا لو طون، هذا الزمن، وراح نستعملو معاه معلومات، اذا راح نسميوه لو بريزون دو فيريتي جينيرال. راح نستعملو لي بروسيدي اكسبليكاتيف، اساليب الشرح. هذو اساليب الشرح هذو علاش نستعملوهم باش نشرحوا بهم. راح نستعملو لا ديفينيسيون، لا دينوميناسيون، راح نوريهم لكم من بعد. فوكابولير سيانتيفيك، راح نستعملو كلمات علميه. راح نستعملو باغ اكزومبل كل دومين واش راح نستعملو فيه. لا سيلول راح نستعملو ميكروسكوب، سيتولوجي، كل دومين واش راح نستعملو فيه. راح نستعملو لي مو سافون، هذوك الكلمات اللي عندهم بريفيكس ولا سوفيكس لاتان ولا غريك، دوك نوريهم لكم ثاني. لا بروغريسيون تيماتيك، كل حاجه. شوفوا بغيت بك باش نفهمكم هذه باسكو توجور لي زيلاف يخليو لي ملاحظات. بون راح هنا البروغريسيون تيماتيك هذه هي التسلسل تاع المعلومات ولا تاع التيماتيك مواضيع. هنا كيفاش راح يتسلسلوا المواضيع؟ هنا راح نلقاوها فقط في النص اللي انفورماتيف ولا اكسبليكاتيف، ماناش راح نلقاوها في هذه ولا فيها حاجه اخرى. هنا راح يلقاو حاجه اخرى وراح نوريها لكم. الوغ هنا المعلومات اللي راح تلقاوهم في هذا النوع تاع النص نلقاوهم دي انفورماسيون يونيفرسال اي ريكوني، يعني عالميه. هذا يونيفرسال يعني عامه، ناس كامل يعرفوهم وناس كامل معترفين بهم. contrairement à ce type de texte. بون قبل ما نروحوا لهذا النص هذا راح نوري لكم يعني الكلمات اللي المواضيع يعني اللي كاينوا كل هنايا، نوريهم لكم في ونشرح لكم شويه. الوغ راح نكملوا ها مراهم. راح نلقاو لي زابريفياسيون، لي سيكل اي لي زاكرونيم. بيسك حنا رايحين نمدو معلومات، الوغ راح نستعملوا هذا النوع تاع الكلمات اللي هما يعني شغل ابريفياسيون، يعني شغل نقصروا فيهم هكذا، ولا اوليو باش نقولوا باغ اكزومبل اورغانيزم جينيتيكمون موديفي نقولوا او جي ان. هذو علاش؟ باسكو حنا رانا نشرحوا هذا الدرس، يعني راه كاين، تحبوا تلقاوه تروحوا للبلاي ليست تلقاو كامل الدروس تاع سنه ثانيه ثانوي. اوسي راح تلقاو باغ اكزومبل لا بروغريسيون تيماتيك. عندنا حنا كيما تعرفوا ثلاثه تاع لي بروغريسيون تيماتيك، ما نقدرش نشرح ابروفونديمون باسكو ما عنديش الوقت. هنا راح تلقاو اتيم كونستان، يعني الموضوع يكون ثابت في الباراغراف 1 2 3. راح تلقاو لا بروغريسيون اتيم لينيير، راح تلقاو الموضوع الاول ويخلص في الفقره الاولى بموضوع، هذاك الموضوع راح يولي موضوع اساسي في الفقره الثانيه، وهكذا. ومن بعد في الفقره الثانيه راح تلقاو موضوع، وهذاك الموضوع هذاك راح يكون هو الموضوع الاساسي في الشغل. الموضوع اللي نخلصوا به دائما هذاك الثانوي يولي اساسي في الفقره الثانيه. لا بروغريسيون اتيم اكلاتي يعني متفرع. هنا راح تلقاو موضوع باغ اكزومبل يهضر على لورديناتور، ومن بعد يهضر على لا سوري بصح يدير لها فقره، يهضر على الكلافي يدير له فقره، ماشي كيما هنا يقدر يهضر على الكلافي ولا سوري وهذوك بصح ما راحش يتعمق فيهم. صافي هنايا هذا هما لي 3 بروغريسيون. كيفاش تلقاوهم؟ راح تشوفوا بلي باراغراف، تشوفوا البدايات تاع لي باراغراف وتعرفوا. راني درت انا بلوزيور فيديو حتى بالشرح بالامثله بكلش. راح تلقاو لا ستركتور امبيرسونيل. هذه لا ستركتور امبيرسونيل كيما باغ اكزومبل نعطي لكم مثال. انا درتها يعني معمقه ودرتها تري سامبل باسكو كاين اللي ما يفهموش، لازم نمشوا مع جميع المستويات. عندنا il mange le pain، يعني الشخص راه ياكل في الخبز، بصح هنا il manque le pain. هذا il ما يعوض الشخص، هذا يعوض فراغ، نستعملوه باغ سوسي دوبجيكتيفيتي. كي نحبوا حنا نكونوا اوبجيكتيف الوغ نستعملوا هذه il manque de pain، يعني راه يخصنا الخبز. هذا الإل هذا ما يعوضناش الشخص. سي بور سا اون ليتيليز دون ان تكست انفورماتيف ولا اكسبليكاتيف، نستعملوه باش نكونوا يعني اوبجيكتيف، باش ما نوريوش ربحنا في هذاك النص. نقدروا نلقاو لي مو سافون. هذو لي مو سافون هذو نقدم مليح. دونك لي مو سافون باردون.
لي مو سافون هما دي مو فيهم مقسومين لزوج بريفيكس لاتان و سوفيكس لاتان غريك. يعني سا ديبون، يعني هاد كيما هنايا باغ اكزومبل سيونس هي العلم وكان اسمها بكري لوجي، اي كلمه تلقاو فيها لوجي يعني هي علم، كيما غرافولوجي، سيتولوجي، جيولوجي، انثروبولوجي. قلنا هذا الدرس راني خدمته، اذا كان يهمكم تروحوا ليه. عندنا هنايا لا نوميناليزاسيون، هذه درتها باردون، هذا الدرس ديجا درتو ومعمق بزاف، وكاين اللي جاهم شويه كومبلكس بزاف، وكاين حتى من المغرب طلبوا مني عاودتو درتو بطريقه اسهل. واللي حاب زعما يشوف هذا ماشي غلط. راح نشوفوا كيما بونير، بونيسيون، اكسبلوزي، اكسبلوزيون، مونتي، لا مونتي. باسكو علاش لا نوميناليزاسيون هي اسلوب من اساليب لوبجيكتيفيتي، يعني غياب الكاتب. راح نشوفوا اوسي راح نلقاو لا كوز اي لا كونسيكونس. لا كوز اي لا كونسيكونس نستعملوها بيان سور بيسك رانا نشرحوا. الوغ سي ان بروسيدي ديكسبليكاسيون. راح نشوفوا aussi les présentatifs au service de l'explication كيما سي، سو سون، il existe، فوالا، فواسي. هادو اسما نستعملوهم باش نشرحوا، باش نشرحوا هذيك الحاجه، باش نافيرميو ليكزيستونس، pour montrer une chose. راح نشوفوا aussi les mots génériques et les mots spécifiques. هادو لي مو كيما باغ اكزومبل لا فيل، كيما مارسي، باري، ليون، يعني احنا نستعملوها بار تكنيك دو ريزومي باش نريزوميو يعني الافكار ويتو. نلقاوها هذه يعني تميز هذا النص. وراح نوري لكم اوسي لا بلوتو لي بروسيدي اكسبليكاتيف. راح نشوفوا اوسي لي بروسيدي اكسبليكاتيف. هنا لي بروسيدي اكسبليكاتيف خدمتهم ديجا بزاف، اذا هما انا ننصحكم بزاف باش تعرفوهم باسكو حاجه مهمه بزاف. شوفوا هما كيما لا ديفينيسيون هي التعريف. عندنا هاي راهي التعريف تاع حاجه. عندنا لا دينوميناسيون. لا دينوميناسيون هي اعاده التسميه تاع كلمه، يعني ماشي اعاده تسميه تاع حاجه كيما نقولوا سابيل سونوم. لا ريفورمولاسيون اعاده صياغه. alors comme on a dit كيما قلنا بون هنايا حنعاود هنا نوري لكم هذه كتبتها بالعربيه خير صافي. لا ديفينيسيون هي التعريف اهو. لا دينوميناسيون هي التسميه. لاناليز هي التحليل. لا فونكسيون هي يعني الوسيله ولا علاش نستعملوا هذيك الحاجه، الاستعمال تاعها. لا كومباريزون هي باردون، لا كومباريزون هنايا هي المقارنه. عندنا لا كاركتيريزاسيون هي التميز تاعها. ليكيفالونس هو المرادف. لينيميراسيون هي التعداد. لا ريفورمولاسيون اعاده صياغه. وعندنا هنايا ليليستراسيون هي المثل ولا استشهاد بمثل واقعي. ليكزامبل ثاني سي مثل ماشي كيما هذاك شغل يجيب لنا مثل، يجيب لنا اسم الشخص ولا اسم بلاد ولا اسمه مثل في الواقع. ليكزامبل انا ما درتوش واقيلا. بون هنا خصنا كونسيكونس اوسي. وعندنا اكزامبل. بون راني دايره شحال من واسمو. دونك عندنا هنا كوز، اكسبليكاسيون يعني السبب، ليكسبليكاسيون الشرح، ليتيمولوجي هي يعني لا سورس يعني ليتيمولوجي هي المصدر تاع هذيك الكلمه هذيك. وعندنا هنايا كونسيكونس هي النتيجه. وعندنا هنا ليكزامبل هي المثال. الوغ هنا شوفوا انني دايره بزاف هاد دايره عليهم امثله، دايره بزاف عليهم. تحبوا روحوا دوزيام اس تلقاو هاد لي زيكزارسيس باسكو انا نوصيكم سورتو في لي بروسيدي اكسبليكاتيف لا كوز لا كونسيكونس كي ديروهم ماكمش راح تضيعوا وقتكم باسكو داخلين هادو بزاف في الباكالوريا ان شاء الله. دونك خلاص هنايا راح نشوفوا باللي عندنا لومبلوا تاع لو برونون اون. عندنا اون يعني نستعملوا حنا لو برونون اون. دونك هنا عندنا لومبلوا دو برونون اون. هذا لو برونون اون هذا واش معناته حنا نيماجينيو واش راح يعوض لنا. باغ اكزومبل حنا كي نقولوا
اون انفونت ان فاكسان، يعني نخترعوا فاكسان. هنا الاون هذا واش يعوض لنا؟ انا اللي نيماجيني واش راح يعوض لي. دونك راني في تكست اكسبليكاتيف، الوغ يقدر يعوض لي ماشي يعني لازم نخدم مخي. يعوض لي باغ اكزومبل لي سافون ولا لي سبيسياليست. باغ اكزومبل هنا نقولوا اون مونج بوكو لا فياند اي سا ديبون شكون. اسكو رانا نهضروا على باغ اكزومبل لي بيي ديفلوبي ولا نقدروا نقولوا باغ اكزومبل on doit manger les légumes et les fruits. شكون هما اون هنايا حنايا يعني جميع الناس. يعني هنا راني درت هنا على لو اون هذا ثاني. يعني انا ننصحكم ما تضيعوش وقتكم، يعني هذا عنده اهميه كبيره في هذا الاخر. صافي قلت لكم يعني تروحوا برك البلاي ليست، راني دايره بزاف تمارين تاع دوزيام اني. ها هم شوفوا هنا هاي لي بروسيدي اكسبليكاتيف، وراني حاطه يعني هاد لي بروسيدي في h.n France Bac في الانستغرام. راني حاطه هذه الورقه هذه، اللي يحب يعني ما يشوفش فيديو ولا يجي يشوف هذه. شوفوا كيما هنايا راهي كاينه هنايا بريسيزيون، هاي بريسيزيون هذه ما قلتهاش هاي. دونك كيما حبيتو هذا هو. نروحو دركا للدوزيام بارتي. لا دوزيام بارتي تاعنا. بون هنايا شوفوا ننصحكم ثاني كاين لي مارك، كاين اون لوسون تهضر على لي مارك دوبجيكتيفيتي. هاهم لازم تعرفوها لي مارك دوبجيكتيفيتي هذو باش تعرفوا بلي هذا النص يمد معلومات وتحتاجوا حتى في البكالوريا. دونك نروحوا لو تكست ديمونستراتيف. Alors on va continuer toujours. راح نكملوا هذا النوع تاع النص هذا سي لو تكست ديمونستراتيف. شوفوا هو نعطي لكم انايا هذا سي بروفي يعني يبرهن. احنا واش نبرهنوا؟ سواء نبرهنوا بتجربه ونقولوا له البرهان، ولا بون احنا هذا البرهان يقدر يكون تجربه، يقدر يكون كيما البرهان هذاك تاع الرياضيات تاع الاخر. الوغ يسمى هنا سي ديمونطري، يعني رايحين نبرهنوا على حاجه. ولا راح يقدر يكون عندنا تكست ارغيومونطاتيف، يعني نص حجاجي بصح يسمى هو علمي، يهضر على العلم، راح يشرح لنا حاجه علميه، وراح يقدر يستند على اكسبيريونس، يقدر يجيب لنا اكسبيريونس كوم بروف. ماشي هو اللي يدير هذيك الاكسبيريونس، هو يجيبها لنا برك واحد دارها وهو راح يجيبها لنا كوم ارغيومون كوم بروف. ويقدروا كيما حنا نقولوا في المات وهذا كي نديروا البرهان تاعنا نقدروا نبداو باللي نقولوا زعما 1 زائد 1 يساوي 2 ونديروا البرهان تاعنا. دوك راح نفهمكم بالعقل على هذه الحاجه هذه. دونك راح نبداو قبل بهذا النوع تاع النص، هو لو تكست ديمونستراتيف، هو البرهان. هنا راح نلقاو من الاول باللي يلوبسيرف كيما هذيك لو تكست تاعنا تاع بون في التكست الاول تكست اكسبليكاتيف كيما لا سيلول انيمال، كيما لا سوسيتي دي زابي، كيما لي ريلاسيون دون ان ايكوسيستيم. هذو كامل لو تكست اكسبليكاتيف. نروحو بعد هذا لو تكست ديمونستراتيف نلقاو هذاك تاع لا باج 24 اون بروتيكسيون naturelle contre les plantes cultivées. هذا سي لو تكست ديمونستراتيف. الوغ كوم فو فوايي هنايا راح نشوفوا قبل اون اوبسيرف كيلكو شوز، من بعد احنا واش درنا؟ احنا قعدنا نهضروا على هذا لو تكست هذا، ما راح نديروه لكم كوم سوجي باش تفهموا مليح. راح ندير لكم هذوك لي سوجي هكذا باش ان شاء الله يكون عندي الوقت برك. دونك عندنا هنا on a observé que le fœtus هنايا est sensible au son extérieur pendant la grossesse. كما قلنا خلصنا من المرحله الاولى اننا لاحظنا حاجه، هذه الحاجه هذه اسمها ماشي نورمال ولا ديرنا مشكل، ولا قلنا بلي لاحظنا بلي لو فوتوس هذا يعني الجنين اللي في البطن تاع الام تاعو سونسيبل، يعني متحسس الحوايج الخارجيه بوندون لا غروسيس، يعني اثناء الحمل هو يحس بالحوايج اللي خارج البطن تاع امه. من بعد راح نديروا لي زيبوتيز، راح نديروا نفترضوا حوايج، نفترضوا باللي الفوتوس يعني هذا باللي الجنين هذا يحس يعني يكابتي، يعني يحس بالاحاسيس تاع يماه، يعني ابارتير دو لا فوا تاعها يحس على حسب كي تهضر هي هو يحس بها. يعني هنا راه يفترض حاجه مازال ما على بالناش اسكو صحيحه
ولا مش صحيحه، راهي اون كور دو رياليزاسيون، لا اون كور دو اون كور دابروفي هذيك الحاجه، راهو يتحقق من هذيك الحاجه اسكو صح ولا لا. باش يتحقق من هذيك الحاجه لازم يديرنا اكسبيريونس. الاكسبيريونس هذه هي التجربه هذه دير اون اناليز دي بلور دو بلوزيور بيبي اي فير بار دي فيت بار دي شيرشور. يعني هنا راح داروا ليكسبيريونس على لي كري دي بيبي، يعني البكات تاعهم والاخر. من بعد الريزولطا تاعنا يعني النتيجه الاخيره تاعنا بلي يعني ان بروميير ديالوغ entre la mère et son enfant se fait donc à partir des pleurs. يعني هذا هو، يعني نتوما راح تشوفوا تبداو تقراو منه هكذا، تقراو من لي ديبي وتشوفوا وين كاين يعني كل حاجه عندها علاقه مع الملاحظه، حاجه عندها علاقه مع ليبوتيز، حاجه عندها علاقه مع ليكسبيريونس. هنا بون في ليبوتيز بون هنا راح تلقاو اون ريمارك راهي. من بعد هنايا راح تشوفوا بلي في ليبوتيز سواء تلقاو لو كونديسيونيل، سواء تلقاو اون سوبوز، اون كروا، اون فوا، ماشي اون فوا يعني اون سوبوز، اون سوجير. وهنا بعد راح تلقاو دي زاكسيون في ليكسبيريونس، راح تلقاو دي زاكسيون يعني افعال. ومن بعد هنا راح تلقاو نتيجه، النتيجه سواء تكون انترودويت باغ دونك ولا باغ كونسيكون ولا وراح تلقاوها هي مع الاخير. دونك هذا هو صافي. هنايا قلنا حين نلقاو فوكابولير دو ليبوتيز يعني تاع الافتراض، وعندنا لو ريزونمون تاعنا هو اندكتيف، يعني راح نبداو حنايا بالعناصر باش نلحقوا النتيجه. هاي النتيجه تاعنا. هذا نو كونتريرمون ا سولي لا، هذا سي لو تكست ارغيومونتاتيف. لو تكست هذا ارغيومونتاتيف راح نشوفوا ان موديل. هذا لو تكست ارغيومونتاتيف، شوفوا حنايا شفنا لو تكست ديمونستراتيف، لو تكست ارغيومونتاتيف هما في زوج يعني تكست ارغيومون دو تيب ارغيومونتاتيف. هادو يعني حنا كي نبداو نقولوا واش دخلهم في التكست اكسبليكاتيف، حنا هنا ما نهضروش بلو تيب. هادو زوج شوفوا لو تكست ديمونستراتيف لو تكست ارغيومونتاتيف، هذا في زوج يهضروا لنا على تيم سيانتيفيك، على بها اون انكلو تو سا دون ان دوسي اكسبليكاتيف. يعني حطينا هادو كامل في ملف تاع علمي، خاطر علاش كامل هذا نهضروا على السيونس وهذا ثاني نهضروا على السيونس. هذا واش لو كونستا تاعو بلي راهي بلي de nombreuses études l'ont déjà prouvé manger des champignons c'est bon pour la santé. هذه يعني لا كونستاتاسيون تاعنا اللي لقيناها. هذا لو تكست ارغيومونتاتيف. شوفوا هنا بديناها بنتيجه، بديناها بالنتيجه اللي هذا كيكون عندكم تكست ارغيومونتاتيف ماهوش ديمونستراتيف، راح يكون لو ريزونمون تاعنا هو ديدكتيف. كي يكون عندنا تجربه راح يكون لو ريزونمون تاعنا اندكتيف، خاطر في التجربه نبداو بالعناصر ونخلصوا بالنتيجه. هنا نبداو بالنتيجه ومن بعد نكملوا بعناصر كيما هذا. من بعد راح نلقاو لو كونستا تاعنا، ومن بعد راح نديرو دي زارغومون. هنايا واش درنا، هزلنا ديريكتومون اون إليستراسيون، يعني استشهد لنا بمثال، استشهد لنا بتجربه دارها واحد، ماشي هو اللي دار تجربه ولكن هو جاب التجربه وحطها لنا. صافي هنا في هذا النوع تاع هذا النص راح نلقاو شوفوا لي دوني نيميريك، هو ماشي تكست ارغيومونتاتيف يعني يشرح لنا في حاجه ادبيه ولا حاجه علميه. اذا راح نلقاو ارقام، نلقاو لي دات، يعني هذا النوع هذا تاع النص نحاوه شويه من صوف لي لونغ يقدر يجيهم هذا. دونك هذا هو راح نلقاو هاو لي زارغومون، بعد ديتورنمون لا ترانزيسيون، ومن بعد لونتيتيز، ومن بعد الكونتر ارغومون لا كونكلوزيون. هذا هو الاخر تاعه. الوغ راح نلقاو شوفوا راح نلقاو لا سوبجيكتيفيتي دو لوتور يقدر يكون حاضر، نلقاو لي دوني نيميريك كيما قلنا الارقام وهذوك،
نقدروا نلقاو لي فيرب دوبينيون جو تروف جو فوا لو تام سيانتيفيك هنا لو تام سيانتيفيك هنا لو تام سيانتيفيك وهنا اوسي لو تام سيانتيفيك هادو في زوج لي تكست هادو لي زانفورماسيون ils sont pas encore reconnus يعني مازال ماناش معترفين بهم رانا اون كور يعني رانا في صدد باش نعرفوهم و on va les comment dirais-je on va les établir راح نأسوهم ولا راح بون هذا مش داخل يعني حنايا قلنا استبعدنا هذا ديرنييرمون يعني لي انسبكتور اي تو قالك هذا ما تقروش بزاف باسكو الشغل خارج بزاف على النطاق تاع الاخر شغل حنايا يديروا تيليلاف يولي يقول لك واش دخل التكست ارغيومونطاتيف اي تو وحنا كيما قلت لكم احنا رانا نمشوا بالافيزي شوفوا كيما هذا اكسبوزي بور expliquer هنا هنايا تقدروا تقولوا expliquer par exemple un thème وهنايا هنا يسمى هنا يكون عندنا تكست صغير مع لي فوتو ايتو نقول لهم représenter les ولا commenter un graphique غرافيك واش هو كيما هذوك لي زيليستراسيون هذوك اللي نستعملوهم في الجغرافيا والاخر كيما هذا المخطط البياني كيما دياغرام كيما غرافيك كيما داك يعني درتهم يعني كيما le cercle de Camembert ou je sais pas comment on l'appelle هذو يسمى نجيبو دي فوتو حنا on va les commenter ولا ils vont les commenter à travers un petit article هكذا d'information يعني راح نجيبو هذا جرافيك ولا مخطط وراح يكون معاه تكست صغير يوصف ولا يعلق على هذيك الصورة قلنا نلقاو هذو نلقاو لي بريزونطاتور ثاني مام حنايا نلقاو لي بريزونطاتور نلقاو لو جيرونديف لو جيرونديف هذا دوك نوريه لكم نلقاو لي دات لي شيفر باسكو علاش راح نهضروا على مخططات بيانيه ونلقاو لي ستاتيستيك هما الاحصائيات alors راح نشوفوا هنا لو جيرونديف ولازم تتعلموه يعني سي ان بروسيدي يعني ديكسبليكاسيون نشرحوا به دي فوا alors ها راه يكون عندنا en plus un participe présent يعني qui se termine par ant هنا شفنا هنايا premier groupe يكون par exemple expliquer en expliquant deuxième groupe finir en finissant troisième groupe par exemple en mettant يعني هذا le but تاعو ولا la valeur تاعو la manière le temps la condition la simultanéité la cause la concision et l'opposition alors هذا هو bon راح نشوفوا les questions les plus fréquentes dans ce projet يعني je ne suis pas vraiment approfondie في هذه الحاجه mais نقدر هنايا نوريكم quelques questions يعني les questions dominantes يعني par exemple quel est le type de ce texte pourquoi راح نشوفوا راح نقولوا بلي c'est un document scientifique بلا ما تقولوا texte démonstratif ولا تقولوا برك texte scientifique ولا document scientifique راح نمدوا له pourquoi راح نتهضروا على les procédés explicatifs par exemple راح نتهضروا aussi على الفوكابولير سيانتيفيك راح نتهضروا على لو بريزون دو فيريتي جينيرال هذو هما parmi لي كاركتيرستيك يعني تاع لاخر اذا كان هنايا راح تقولوا باللي كاين لي زيتاب دو ليكسبيريونس ولا دو لا ديمونستراسيون هنا راح تقدروا تهضروا aussi على لي مو سيانتيفيك هنا ثاني لي مو سيانتيفيك هنا aussi تقدروا تقولوا par exemple l'absence de l'auteur procédé explicatif phrase déclarative كي يكون عندكم par exemple texte démonstratif ما عندكمش procédé ولا même في texte démonstratif تقدروا تلقاو لي procédé normal تخرجوا لي procédé présent de vérité générale et tout bon هنا pour قلنا le texte démonstratif les étapes de la démonstration les procédés explicatifs quel est le raisonnement adopté dans ce texte هذه ثاني من بين الأسئلة اللي تقدر تطرح لكم في هذا الآخر عندكم كي يكون عندكم لو تكست ديمونستراتيف ولا ارغيومونطاتيف راح تلقاو raisonnement inductif من détail vers la conclusion ou le raisonnement déductif من conclusion générale particulier quelle est la visée communicative هنا démonstratif ولا les deux راح نديرو expliquer le thème يعني باش pour éviter
لا كونفوزيون اي تو باش ما تتخلط لكمش. ديروا برك اكسبليكي لو تام، يعني لا فيزي هنايا الي انفورماتيف. نروحو دركا لو بلان دو سو تكست. هنا عندنا بلان اكسبليكاتيف، لو بلان ديمونستراتيف، وهذاك لو بلان ارغيومونتاتيف. يعني نقدر نزيدو مي شويه، يعني ما نحاوه شويه. لو بلان ارغيومونتاتيف مي نكتبوه هنايا ونوريه لكم كيفاش تجاوبوا عليه. بون لو بلان الاول هذا تاع هذه سؤال يعني تطرح نورمال ولازم تعرفوا بلا ما يتطرح. هذا السؤال مهم بزاف، انا بور موا مهم بزاف باسكو علاش تولي تخدم به الكونطروندو تاعك. بون عندنا كيما الاكسبليكاتيف، لو بلان اكسبليكاتيف هذا راح تشوفوا باللي فيه لا ديفينيسيون وفورمولاسيون. باغ اكزومبل لانتروداكسيون، نعطيوها مثال برك. هذا الانتروداكسيون هذه واش راح نديروا فيها اوتوماتيكمون؟ رايحين نعرفوا نقدروا نكتبوا له لا ديفينيسيون دو لا سيلول. من بعد باغ اكزومبل اذا قلنا هذيك لا سيلول الي غراند ولا الي بتيت، من بعد لا كاركتيريزاسيون دو لا سيلول. ايتيمولوجي اذا عطانا باغ اكزومبل لوريجين قلنا سيتولوجي سي ان مو دوريجين غريك، صافي هنا عطانا الاصل. هنا راح نتبعوا لي بروسيدي اكسبليكاتيف او ميم طون راح تخدموا بهم لو بلان. واش دايره ديك الحاجه تهضروها صافي. الانتروداكسيون تهضروا واش كاين في لا بارتي الاولى، واش كاين في الانتروداكسيون، اسكو دار ديفينيسيون، اسكو ما تشوفوش واش حكى لنا حوايج اخرين، شوفوا برك الحاجه المهمه. ديفلوبمون سا ديبون، اسكو يهضر على لي كوز لي كونسيكونس لي سيمبتوم، هي يعني تاع لا مالادي. سيمبتوم يعني لي سيني مؤشرات تاع مرض. هضرنا اناليز فونكسيون انيميراسيون. علاش نقول لكم بلي هادو لازم تعرفوهم، واني درت عليهم. شوفوا درت توت ان دوسي في البلاي ليست على هادو. انيميراسيون كومباريزون اكزامبل. بعد عندنا لا كونكلوزيون. لا كونكلوزيون فيها اون بروبوز سوليوشن بريفونسيون ريزوليوشن. هذا هو. نروحو دوكا لو بلان ديمونستراتيف. لو بلان ديمونستراتيف اللي يكون فيه ريزونمون اندكتيف. راح نشوفوا لوبسيرفاسيون، تقولوا لوبسيرفاسيون دو هكذا، ليبوتيز، ليكسبيريونس اي لا لوا، وتحطوا واش qu'est-ce qu'on a observé, qu'est-ce qu'on a supposé, qu'est-ce qu'on a fait comme expérience et la loi. كي يكون عندكم تكست ارغيومونتاتيف هذاك، يعني هذا بور لي لونغا ماشي بور الاخر. وما تخلعوش كي نهضروا على التكست ارغيومونتاتيف التكست اكسبليكاتيف، باسكو قلنا حنايا هو هذا راه يخدم في التكست argumentatif dans le but d'expliquer un thème scientifique. Donc هذا هو. عندنا لو كونستا. لو كونستا هي النتيجه، لي زارغيومون اكزامبل illustration يعني امثله، كونكلوزيون هذا كيكون عندنا وحده يعني فيها راي واحد. كيكون عندنا زوج بروبليماتيك كونستا، بعد لي زارغيومون ديتورنمون لونتيتيز يعني الكونستا ولا لا تيز، راي هذا وهذا الكونتر تاعو. ديتورنمون هان كي نلقاو يعني كي ندوروا الاخر، ندوروا الراي، نديروا مي باغ اكزومبل alors que يعني حاجه ضد. من بعد لونتيتيز كونتر ارغيومون اي لا كونكلوزيون. هذا هو. ان شاء الله كنتو تفهمتوني بزاف، وان شاء الله ما طولتش عليكم بزاف. استناونا راح نديروا شحال من يعني راح نديروا شحال من سوجي. كل ان شاء الله اذا قدرنا ربي راح نديروا كل سيكونس راح نديروا لها التكست تاعها. ونخليكم نقول لكم سلام.